والخبيز ديال الشعير. انتم كما حضرتوا، الله يبارك فيك، في واحد الوقيت اللي هو قليل حاولنا نوجدوا واحد الغديوه، plutôt نقولوا غدا بالخبيز، بالعصير، بال dessert. D'accord، donc درنا طاجين ديال الكفتة ديال ال merlan، درنا خبيز ديال المحراش، خبز بلدي بالكمون والزيت البلديه، la citronnade و cheesecake citron، بالصحة والراحه. الله يعطيك الصحة وتبارك الله عليك. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. Donc دابا غادي نصوبوا الحراش. قبل ما نبداو، انا خديت هنايا واحد النوعية ديال الشعير. ديال الشعير اللي مطحون، ياك؟ مغربل. مغربل مطحون وكل شيء، وحنا نعاودو نزيدو نطحنو باش نميلوه، باش ما نديروش la farine، غنخدمو بغير الشعير. الشعير. D'accord، donc غادي نمشي ناخذ la balance، نختار 500 غرام. عاودي ديري باش La balance، نعبرو 500 غرام. شوفي. 500 غرام ديال دقيق الشعير باش نديرو الحريشات. هو الاول. نزيدو نطحنوه مزيان. باش يجينا منيل، غنديرو ليه غير دقيق حيت déjà مطحون. بسرعه، 10، donc هنا غير نميلو شوية باش ما نحتاجوش نخدمو ب la farine. غادي ندير تقريبا معلقه كبيرة ديال الكمون حبوب. معلقه كبيرة ديال الخبز. الا كنتو غديروا الخميره الاخرى المعجونه، كديروا ال double ديالها، 20 غرام. Donc نديرو 10 غرام. معلقه كبيرة ديال العسل، تقدروا ديروا السكر الا بغيتو، باش كيعاون على كيجي الخبز مهوي. كيجي الطوب وحتى الخبز كيجي محمر زويون. ومعلقة كبيرة ديال الزيت الروميه، زيت البلديه. راه كيجي محمر شوية داك المحرش. Donc هنا تقريبا واحد جوج معالق كبار ديال الخميره. الخميره البلديه. خميره بلديه هذه، راه كاينه في livre juif. مصايباها بالشعير. تصوبي باش ما بغيتي، بالكامح. 300 غرام حتى نشوفوا، حيت على حسب النوعية ديال كل دقيق. دقيق شحال كتشرب. باش ما كتعكسش الخميره على باش تفاعل معاها مليح. غادي ندوزو نمشيو نديرو هنايا mode pétrin. Donc كنا هنايا غادي ندوزو نديرو mode pétrin، نديرو 5 ديال الدقائق. دوز دقيقة نزيدو الملحة من الريفاس كنغيبيو كاملين من بعد، اولا كديري كلشي من الاول وتخلي الملحة حتى دوز واحد الدقيقة وزيديها. صافي، donc هنا نديرو الملحة تقدر معلقه صغيره. الله ما شاء الله. 300 غرام d'eau، 300 غرام في 500، في 500 ديال.